مكتبة تغلق مع الأسف يعني، وهذا محزن. مكتبة ما لازمش تغلق، لأنه المكتبة لما تغلق يعني déjà المكتبة يعني أمورها صعبة، وباش تجيب الكتب من الخارج وباش يعني صاحب المكتبة لا يربح كثيرا، يعني ممكن واحد يبيع ال fast food يعني يربح أكثر.